اقرأوا سورة البقرة فإن أخذها بركة، والله إن أخذها بركة. ولذلك الموفق الذي يحرص على أن يحفظ سورة البقرة، لأن أخذها بركة وتركها حسرة، لأنه تفوته البركة، ولا تستطيعها البطلة، والبطلة هم السحرة. ولذلك يا إخوة الذي يديم قراءة القرآن يحمى بإذن الله من السحرة. وأفضل ما يرقى به المسحور سورة البقرة. سورة البقرة ذكرت في الحديث 3 مرات. ذكرت في قول النبي صلى الله عليه وسلم اقرأوا القرآن فإنها من القرآن، والقرآن يأتي شفيعا لأصحابه يوم القيامة. ذكرت في قوله صلى الله عليه وسلم اقرأوا الزهراوين، وهي إحدى الزهراوين، وهما تحاجان عن صاحبهما يوم القيامة. اقرأوا سورة البقرة، فذكرت البقرة 3 مرات، وهذا يدلك على شرف قراءة سورة البقرة.